السلام عليكم. وصلنا للشابيتر 24 من كونديد. ما بقالناش بزاف ونساليو هاد لو كونت فيلوزوفيك. كوم دابيتود غادي نشوفو لي بيرسوناج وغنشوفو لي زيفينمون برينسيپو ديال هاد الشابيتر 24. الوغ شفنا في لي شابيتر 22 23 شفنا ان كونديد وصل لفرنسا لباريس، ومن بعد هرب ومشى لبورتسموث في لونجلتير في الانجليز، ومن بعد غيهرب وغادي يمشي لإيطاليا فينيس باش يتلاقى بكونيغوند. من بعد ما رسل كاكومبو عطاه الفلوس وقال ليه انه يمشي يجيب كونيغوند من الارجنتين من بوينوس اير. وشفنا ان كونديد دار ميعاد، دار واحد لو رونديفو مع كاكومبو في هذه المدينه الايطاليه اللي هي فينيس. غنشوفو دابا من بعد ما كونديد وصل لفينيس واش غيتلاقى بكونيغوند او لا. Alors في الشابيتر 24 يعني لو تيتر ديالو دو باكيت اي دو فرير جيروفلي. هنايا كنلقاو لو تيتر ديال الشابيتر 24 هو لو نون، هو لي دو نون دو بيرسوناج، جوج ديال الشخصيات اللي كيحملهم العنوان ديال هاد الشابيتر 24 باكيت اي فرير جيروفلي. غنشوفو شكون هي هاد باكيت وهاد لو فرير جيروفلي. يعني مني لو شابيتر 24 لو تيتر ديالو هاد باكيت وهاد فرير جيروفلي، يعني هاد الشابيتر الاغلبيه فيه غنتكلموا على هاد لي دو بيرسوناج. يلا نمشيو نكتشفوا شكون هما هاد لي دو بيرسوناج. Alors, les personnages principaux de ce chapitre, donc, كيما ديما donc le personnage principal اللي هو le héros Candide, البطل ديال القصة Candide. عندنا مارتن اللي هو واحد لو سافون، واحد العالم اللي كيرافق كونديد من السورينام. باكيت، شكون هي هاد باكيت؟ هي لونسيان سيرفونت دو شاتو دو تاندر تنترونش. هي هادي السيرفونت، اونسيان سيرفونت، هي الخادمة اللي كانت في داك لو شاتو، في داك القلعة فين كان عايش كونديد في الاول مع الخال ديالو، سميتها باكيت. وشكون هي هاد باكيت؟ دونك هي سيرفونت قلنا خادمة، اي ميتريس دو بونغلوس. هنا ميتريس المعنى ديالها عاشقة، العشيقة ديال بونغلوس. فخير جيروفلي، دونك هاد باكيت فاش غيتلاقى بها كونديد غتكون مع فخير جيروفلي. مي شفنا هنايا فخير يعني الاخ، يعني هنايا رجل دين قس ولا كيدعي انه رجل دين. امون دو باكيت اللي هو الحبيب ديال هاد باكيت. هادو هما لي دو nouveau personnage. Donc باكيت et frère جيروفلي. لو ليو، المكان ديال هاد القصة، هاد الأحداث هي فينيز، البندقية في الإيطالي، في مدينة في دولة ديال إيطاليا. Alors, arrivé à Venise، من بعد ما وصل لفينيس كونديد cherche كاكومبو. دونك هنايا فاش كونديد وصل لفينيس هنا داير ميعاد مع كاكومبو انه يجيب ليه كونيغوند. cherche كاكومبو et كونيغوند، غيقلب عليهم partout dans la ville mais en vain. غيقلب عليهم شحال من شهر mais en vain. Le héros البطل اللي هو كونديد est au désespoir. كونديد غادي يأس، غيحس بلو désespoir et la tristesse parce qu'il n'a pas retrouvé Kakombo et Cunégonde et pense que Cunégonde est morte. كونديد غيعتقد ان كونيغوند مات. Il regrette. ونشوفو ان كونديد il regrette de ne pas être resté en Eldorado. غيندم انه ما جلسش في الإلدورادو، في هذيك المملكة اللي كانوا عايشين الناس ديالها بسلم وسلام في امريكا اللاتينية. كونديد tombe alors dans une mélancolie noire. هنا كونديد غيشعر بواحد الحزن شديد من بعد ما فقد الامل انه يتلاقى بكونيغوند. مارتن donc le savant اللي كيرافق كونديد pense que كاكومبو l'a trompé، كيعتقد ان كاكومبو خان كونديد en partant avec son argent. بعد ما شفنا ان كونديد عطى لكاكومبو الفلوس باش يمشي يرجع كونيغوند et peut-être même avec كونيغوند. كي مارتن كيعتقد ان هاد كاكومبو خان كونديد، خدا ليه الفلوس ديالو، خدا ليه حتى الحبيبه ديالو اللي هي كونيغوند. كونديد et مارتن، كونديد ومارتن هما كيتسراو في فينيس في ايطاليا. aperçoivent alors un jeune théatin. غيشوفوا واحد
شاب تياتا اللي هو واحد الموان، واحد الراهب اللي هو رجل دين، اكومباني دون في، ومعاه واحد البنت. هما هادو اللي قريناهم في العنوان، باكيت مع فخير جيروفلي. كونديد باري، دونك كونديد غادي يراهن، غيتراهن مع مارتان، غيتخاطر معاه que ces deux-là heureux et les invite à dîner. كونديد غادي يتخاطر، غادي غيراهن مارتن ان هاد الجوج اللي تلاقى بهم هاد الفي اللي هي باكيت وهاد لو موان اللي هو لو فرير جيروفلي هما اشخاص سعداء. لا في اون كيسيون سو تروف اتر باكيت. هنا فاش غيهضر معاهم كونديد غيتعرف على باكيت، هي اللي كانت خادمه عند الخال ديالو دوك لو بارون. اونسيان سيرفونت اللي هي خادمه قديمه في لو شاتو في القلعه، اي ماتريس وهي العاشقه ديال بونغلوس à l'époque du château. شفنا ان هاد باكيت هي العاشقه ديال بونغلوس، وهي اللي عداتو بواحد المرض، وتلاقى به كونديد مع بونغلوس في واحد الحاله يرثى لها. باكيت exerce le métier de prostituée. باكيت غتكلم مع كونديد وغتقول ليه انها كتمارس المهنه ديال العاهره ديال بائعه الهواء. effet à Candide le récit de ces tristes aventures. غتعاود ليه المغامرات ديالها الحزينه. دونك هنايا كونديد هو خسر الرهان اللي دار مع مارتن. on lui contant يعني كونتي راكونتون يعني عاودت ليه لا ليست دو سي زامون، غتعاود ليه على المغامرات ديالها والعشاق اللي استغلوها. كونفيسور يعني كونفيسور واحد الرجل دين، ميدسان جوج قاضي، ليون اشتي puis invariablement trompé، هادو كاملين شراوها واستغلوها. لا في وغتعاود الكونديد انا تقول ليه لا في في الليله اللي قبل، في النهار اللي قبل، il a été battu تعرضت للضرب par un officier et doit donc faire semblant d'aller bien، خاصها دير راسها مزيان pour plaire à frère جيروفلي، باش تعجب هاد فرير جيروفلي اللي غادي معاها. دونك كونديد تلاقى بهاد الجوج ديال هاد لافي مع هداك لو جون، هداك لو جون سميتو فرير جيروفلي، وهذيك هي باكيت لونسيان سيرفونت دو شاتو. دونك فرير جيروفلي اللي هو لو موان تياتا. Frère Girofle explique à Candide et Martin qu'il est، يعني هذا الرجل دين هذا فرير جيروفلي غادي يشرح لكونديد اي مارتن qu'il est لو فيرب اير يعني انه كيكره لو موناستير، يعني هذاك بحال الكنيسه دون لوكيل il vit اللي كيعيش فيها، ou on l'a forcé d'entrer اللي تم الاجبار ديالو انه يدخل لهاد الكنيسه من طرف الاب ديالو. Et dans l'argent qu'il tire, الفلوس اللي كيربح من هذا الموناستير ne lui sert qu'à payer des filles. كيكفيوه غير باش انه يعيش مع بنات. Candide a perdu son pari. شفنا ان كونديد غيخسر الرهان لانه تراهن مع مارتن ان داك باكيت مع لو فرير جيروفلي انهم سعداء. Il donne de l'argent à Paquette et frère Giroflé. غيعطي الفلوس لباكيت et frère Giroflé باش يعاونهم. Mais Martin doute que cela contribue à leur bonheur. واخا هكاك مارتن كيعتقد ان هاد الفلوس ما غاديش يزيدوا في السعادة ديالهم. Candide cherche en vain un être humain heureux. يعني كونديد كيقلب انه على شي شخص سعيد باش يرجع الثقة ديالو في الحياة ويكون داك التفاؤل ديالو على صواب. et évoque le sénateur Pococurante، يعني بوكوكورانتي واحد السيناتور ايطاليان كيسمع به كونديد في فينيس فاش جا فينيس، كي لا ريبوتاسيون هاد الايطاليان هاد لو سيناتور هاد بوكوكورانتي كي لا ريبوتاسيون عنده الشهرة وهو السمعة مشهور دو نافوار جامي كوني لو شاغران انه ما عمرو تعرض للحزن، ما عمرو حزن. Il donc اللي هو كونديد il s'apprête alors à lui rendre visite. كونديد كيفكر انه يزور هاد لو سيناتور بوكو كورانتي يتعرف عليه ويشوف المصدر ديال السعادة ديالو، وبغى كونديد يعرف شي واحد سعيد لانه ملي يخرج من داك لو شاتو وهو كيتلاقى وكيعيش يتلاقاو كيعيش وكيسمع قصص حزينة ديال اشخاص اللي تعرضوا للمآسي وآفات. هذا هو الشابيتر 20.
24. اللي مهم فيه هو أن كونديد il a rencontré تلاقى بهذيك باكيت لو فخير جيروفلي. باكيت اللي هي لونسيان سيرفونت في لو شاتو ولا ميتريس دو بونغلوس العشيقة ديال بونغلوس. وهاد لو فخير جيروفلي هاد باكيت il va raconter son histoire à Candide. حتى هاد لو فخير جيروفلي va raconter son histoire à Candide. À la fin du chapitre, في الاخر ديال الشابيتر Candide décide غيقرر de rendre visite au sénateur Pococurante ou bien Pococurante. donc c'est un nom italien ده اسم ايطالي. هاد Pococurante donc هو واحد sénateur اللي عنده واحد لا ريبوتاسيون واحد الشهرة de n'avoir jamais connu le chagrin انه ما عمرو ما حزن ولا تعرض لشي حدث حزين. دونك في شابيتر 25 في الشابيتر اللي جاي غنشوفوا القصه واللقاء ديال كونديد مع هاد لو سيناتور بوكو كورونتي في فينيز في ايطاليا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.